باش الناس مقرا نبداو بهم انا، ناس مقرا، les supporters تاع مقرا، انا نقول لهم باش ما من بعد، parce que هنا ولينا تقول واحد هكذا، لازم تعطي لهم 200% الحق. Supporters تاع مقرا نقول لهم عندكم الحق 100% بلي ال but hors-jeu ما كاش اللي ما شافوش. يبعبع كيما نقولوا. يبعبع كيما نقولوا. L'arbitre de touche ماهيش عارف وين كان هذايا، ما شافش هاد l'hors-jeu هذايا. Donc واضح ال but، دوك يوريه لنا حمد. Donc ال but hors-jeu ما في حتى حاجه. يغضبوا ومن بعد يديروا، ça c'est leur problème. Mais ال but ماشي valable. But ماشي valable، هذه رسمي رسمي ماشي valable. وشنو خلاص، انا تكلمت على مقرب اللي عندهم الحق، ال but ماشي hors-jeu، plutôt hors-jeu ماشي valable، OK. ولكن نتكلم على l'arbitre هنا. L'arbitre انت شفت بلي جاو هددوك وال but حق accepté تو. انا منو انا نروح لل joueurs تاع السياسي نقول لهم روحوا en place، نروح لل centre. ديروا ال centre. ندير ال centre. لا ما خلاونيش نسقي الامن ونحبس الماتش، ناخذ responsabilité. كان ينجم يتصوفا، ينجم يتصوفا. انت ما خديت لا مسؤوليه. حتى وخطا juge de touche، بصح معليش، بصح. لا لا، juge de touche من بعد لو كان خدا l'arbitre de centre décision تاعو، انا désignit الاخر يا خويا، ما عنديش، ما عنديش الفار اللي نشوف، ما عنديش خلاص. ما غلط نكمل. في تجي يوري لي التليفون، قول له ما نسحقش تليفون، ممنوع نشوف التليفون، ممنوع ما نشوفش تليفون. انا décidit اكو تقولوا غلط l'arbitre de jeu، ايه من بعد c'est pas mon problème. انا décidé. صرات في ريال مدريد، كاين des buts ماركاوهم ما كاش بيناتي تاع هذاك لا دوك capitaine فاسكاس، هذاك فاسكاس اسمه، شفناه يروح يدير دخل dix mètres رما روحه في السماء، قال بيناتي للريال، ما كاش كاع صوته. راحوا ليه هضروا معاه، décida قال لهم هاك خلاص ما تجيش تهضر معاه، عطى بيناتي للريال. صراو اخطاء. Normalement كان يروح لل centre وياخذ مسؤوليته ويقول ولا but c'est but، ولا حد يعني في les minutes qui suivent تما شاف بلي كاينه باينه بلي راس تما يعلموا في les minutes qui suivent. بصح كي تقعد تشاتشي تقول راك في سوق الحمام تشاتشي، يا اخي انت و juge de touche تاعكم اللي تخلصوا. انت دوكا ال droit نشتو يروح يهضر مع واحد بالباركا تاخذ لي quatrième. Quatrième arbitre هذاك. خلاص ما بقاتش هضره مع هذا السوق هذا. ما بقاتش هضره. فوضى. ما بقاتش هضره مع اي واحد هنا. Il n'est pas bien protégé l'arbitre. هنا كانوا ينجموا les joueurs في وسط الغاشي هذاك ينجم واحد يضربوا وما تعرفش شكون ضربك. صح. ما تنجمش يضربك من la ceinture لتحت، ما تنجمش تعرف. صح، موافقك في حاجه عليه، كان قادر ي éviter كاع هذه باش يوصل لهاد.